السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في فيديو النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن طريقة توصيل الستار دلتا، وطبعا لازم نعرف مكونات اللوحة الأول. باور، هنستخدم مفتاح ثلاثي وكونتاكتور وأوفرلود، هنسميه المين الرئيسي، وكونتاكتور تاني هنسميه الدلتا، وكونتاكتور تالت هيكون لتشغيل الستار. ده كده بالنسبة لدايرة الباور. دايرة الكنترول هنحتاج لها مفتاح أحادي وتايمر ثواني، وهنحتاج سيلكتور او ببوش بوتون، بس احنا النهارده في الفيديو هنستخدم السيلكتور ولمبتين بيان. وخليكم معايا ونبدأ مع بعض ان شاء الله في الشرح. وزي ما طبعا متعودين احنا بنوصل الباور الاول، هنوصل اسلاك الباور في الثلاث كونتاكتورات. اول كونتاكتور اللي هو الرئيسي هيتوصل طبيعي جدا زي اي كونتاكتور بتوصله لموتور 3 فاز زي ما هنشوف. الار والاس والتي بيخرجوا من الكونتاكتور بيروحوا لروزيتة الموتور. عندنا طبعا 6 اطراف في الروزيتة، هنستخدم في الدايرة دي ال6 اطراف. خلينا قبل ما نكمل نشوف الروزيتة في توصيل الدلتا بيكون شكلها ايه، في توصيل الستار بيكون شكلها ايه. معانا توصيلة الدلتا بيكون بالشكل ده. عندنا 6 اطراف سلك ل3 ملفات، كل ملف بداية، طرف بداية وطرف نهاية، وبنوصل البدايات بالنهايات بالشريحة النحاس زي ما احنا شايفين بالشكل اللي قدامنا. في شكل الستار بيكون الشكل كده. عندنا البدايات اليو1 والفي1 والدبليو1، وعندنا النهايات. بنعمل شرط على النهايات بالشكل اللي احنا شايفينه، بنقفل ال3 نهايات على بعض، وده بنعوضه في الدايرة معانا بالكونتاكتور، وبنقفل ال3 نهايات بالشكل اللي احنا شايفينه. هنكمل توصيل كونتاكتور الدلتا، وهناخد الخارج بتاعه ونوديه على الروزيتا زي ما احنا شايفين التقسيم كده، الفازة مع الفازة. وبناخد الخارج بتاع الكونتاكتور الستار ونوصله مع خارج كونتاكتور الدلتا. وزي ما شرحنا هنقفل الكونتاكتور الستار، هنعمل شرط على ال3 فرد بالشكل ده، وبكده تكون دايرة الباور خلصت. ونبدأ بدايرة الكنترول. عندنا فرد المحايد اللي هي الأرضي، نوصلها لكل الدايرة، كونتاكتورات اللمبات. نوصل المحايد في الكونتاكتور في الA1. في دايرة الكنترول محتاجين نشغل الكونتاكتور الرئيسي ونشغل معاه لمدة 5 ثواني الكونتاكتور الستار، وبعد 5 ثواني بيخرج كونتاكتور الستار وبيخش مكانه كونتاكتور الدلتا. بنخرج من المفتاح الأحادي للسلكتور، ومن السلكتور بنغذي بيه التايمر، وبنغذي الكومن بتاع التايمر. نشغل بيه الكونتاكتور الرئيسي، نروح للنقطة 96 ونخرج من النقطة 95 للكويل A2. بنغذي النقطة 97 وبنخرج من النقطة 98 ونروح بيها للمبة البيان. بنخرج من النقطة النورمال كلوز من التايمر ونروح لنقطة مقفولة في الكونتاكتور الدلتا، وبنخرج منها للكويل كونتاكتور الستار. نخرج من النورمال اوبن لنقطة مقفولة في الكونتاكتور الستار، وبنخرج منها لكويل الدلتا. بنستخدم النقط المقفولة عشان نضمن ان كونتاكتور الستار ما يشتغلش وكونتاكتور الدلتا شغال، والعكس.